مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم. احنا معكم من الجديد في حصتنا الجديدة. تحياتي للجميع في خاطر الناس اللي حبونا وتساءلوا علينا من القلب للقلب داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. تحياتي لكم الاخوان جميعا. الاخوان فرقعوا لنا هذا الفيديو بال partage. المهم الاخوان، انا غادي نعطي التصريحات ونعطي بعض الراي الزروالي ويسرى السطيل هي داخله في هذا الفيديو الاخوان، وداخله بنت البدوية. المهم الاخوان، حنا بصفة عامة انا المهم غادي نبدا مع الزروالي هو الاول، حيت هو اللي غادي بهاد الكلاشات. ولكن الاجابة الزروالي غير سلبية. المهم هاد الشيء اللي كيوقع عبر التواصل الاجتماعي، يعني بصفة عامة، يعني الزروالي تردينا على ود الشينويه، ود الشينويه موالف بالتفاهه، يعني ما كاينش اللي عطانا شي حاجة مهمة، يعني اللي يعني كتشرف كشعب مغربي. ولكن دابا الزروالي انت غادي معاه في التفاهة. واش رضا ود الشينويه شنو غادي تعرف على انت رضا ود الشينويه؟ رضا ود الشينويه راه فايت فيه كندوز الحبس شحال هذا في الاول، وعاود ثاني ها هو دار هاد المصيبة هذه اللي دار عبر التواصل. راه كون كان هو راجل وكان سميتو راه ما خاصوش يدير هاد المشكل هذا. كون كان يعني فيه النفس، يعني كون كانت فيه النفس ما يديرش هاد الستونات هادو اللي خرج كيتصرف بهم. واش تا هاد صوفيا طالوني ولا هاد هشام مديح ولا هاد الرباعه كاملة، هادو راه كلهم راه لا علاقة بالمجتمع، فهمتوا؟ راه حتى اللي غادي يهضر عليهم تا هو كيصدق ما كيسوى والو. هو يوسف الزروالي تفيق واحد شوية من الناس بان هو هاد الشيء. انا شوف، انا ما غاديش نطول، ما نطولش عليكم في هاد الفيديو. انا اصلا ما كنبيش نبدا، انا اصلا هاد الموضوع كاع ما كيشرفنيش كاع نتكلم عليه، فهمتوا؟ بانه لا علاقة بالمرة كاع، باش نهضروا واقعيين. ولكن بعض الاخوة اللي باغيين يفهموا اشنو كاين في هاد الشيء هذا، انت يوسف الزروالي ديما كتجيب شي اخبار ملاوطه. واش دابا واش كيشرفك انت رضا ود الشينويه كيتكلم بهاد الطريقة هذه؟ واش ما كتشوفش الشوهه اللي دار عبر التواصل الاجتماعي وكلشي كيقلب على راه دابا شوف، راه هو بنادم كيمشي تيقلب على المشاكل. واش دابا فهمتوا؟ هما كيمشيو تيقلبوا على المشاكل. راه كاع هادشي كتشوف فينا في هاد الصورة كلشي كيقلب على الشوهه. واش ما شفتيش يسرى ستيل ديك النهار اش وقع عليها؟ واش هادي نيت الاخرى من بنت البدوية تا ما شفتيهاش تاني كانت تاني في المحكمة؟ اش ديك النهار شنو خرجت كتقول تاني مع فمها؟ وزيد وزيد. وانت الزروالي براسك راك تدوزتي الحبس، انت نيت اللي بزير باغي خدام كتهضر. الاخوان عطوا partage الفيديو، اللايكات، وشكرا لمن من تابعنا حتى البداية حتى النهاية، وتحياتي وال partage. فرقوا لي الفيديو. مع السلامة.